كي داونا عظيم، هذه مذكورة في القران اختي. كي داونا عظيم وعريم بزاف، يقدروا يديروا الشيطان في قرعه normal. رانا نشوفوا دوك الرجال اللي داروا الشيطان في قرعه، c'est pas les femmes. Les femmes مساكن داو الشيعة برك tout simplement. Normal يقدروا يديروا كل، كاين وكاين. على كل حال شوافات، الخمسه، الحنه، الطبسي، كلش، الكارطه. قادرة تلحق السحور، قادرة تلحق السحور، يعني ربي يحفظنا. الراجل يقدر يهدر والمراة في المراة واش يحب، والمراة دير واش تحب. تحاربوا بالبارد، ما على باليش بسحور صوالح هكذا منه شغل تعطيه من تحت للتحت. كادولك ولا لا؟ لا. انايا لا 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 اه لا. خفت. ما مين؟ من كيد النساء. كيد النساء كاين منه، c'est vrai صح ولا غير كاين منه، mais ربي يقدرنا ان شاء الله وربي يبعد علينا البل. كاين اللي تمشي في الحق، وكاين تاني لسان حلو، تاني بلسانك كي يكون لسانك حلو تجبد هذاك الانسان بلسان حلو. المراة كي تعول عليك المراة تجيبك، سواء بالسحور سواء بكل شيء، دير ال possible تاعها وتجيبك، كيف بالضحكه بكل شيء باش ما تبغي تجيبك. المراة شيطان كما يقول لك، لا حلف فيك الراجل بات راقد، لا حلفت فيك المراة بات قاعد. انا d'après واش راني نشوف باللي الراجل اللي كيدو عظيم، c'est pas la femme، parce que la femme شوفي elle est très gentille، بهضره حلوة برك، زوج هضرات حلوة تديها، t'as compris، genre تراضيها هاتي برك. كيف الانسان يعرف، كيما يقولوا الراجل يعرف كيفاش يتعامل معاها. كاين اللي تكيد بالمحبة تجيبك بالمحبه، كاين اللي تجيبك بشطارتها، كل وحده كيفاش، mais لازم هكا ما تكونيش نيه كاع معاهم، فهمتيني؟ ايه، وإلا حلفت، إلا حلف فيك 100 راجل بات راقد، وإلا حلفت فيك مراة بات قاعد. واعرين نسا ولا غير واعرين، c'est vrai صح واعرين. مدام انت وحده كياده ولا لا؟ لا. انا خاطيني، انا كيما راني كيما يسمع طبيعتي ما تبدلش. انا خاطيني ماشي كياده، انا هذه عقليتي، انا لساني حلو مع كل واحد ومليحه مع كل واحد، ونحب كامل الناس كيما نحب ليا انا نحب لغيري.